وزيد تحب ولا تكره، فما ظاهره غريبة من نوعها. كيفاش انا حكم وبابا مراقب؟ يا اخي بابا كيف يمشي مراقب الحكام زملائي، فهمتني؟ ما باش يعطلهم باش نطلع انا. فما حاجتين، يا الطفل يا ابوه. شنو ذنبه اللي ابوه مش حكم قديم؟ والعكس بالعكس، راه ينجم يكون حتى حكم قديم عنده مشكل مع الجامعة، ولده خلص الفاتورة في التعيينات. وزيد الموظفين اللي داخل الجامعة، quels sont les critères de choix اللي يختاروا عليهم؟ فما منشور من الوزارة الاولى يقول الانتداب عنده شروطه. احنا فما عائلة من غير ما نسميه الاشخاص فيها 10 من الناس يخدموا في نفس الجامعة، فما quatre couples يخدموا في نفس الجامعة. راهو شيء من وراء العقل، تجاوزات ما تخيلهاش العقل، راهو شيء غريب. ايش باش تحكي؟ انا عندي 55 سنة كورة، عمري 76 سنة توا، تعرف عندي ال10 سنين الاخرانيين نطلب ربي يسامحني فيهم اللي وصلت في هالمنظومه الفاسدة.